تسمى طلعها طلعها. يروح لايطاليا، تسمى باغي حتى هو يروح، كي يروح كي يرجع خلاص كي يروح او راح تعود تستعملها تسمى باش تروح توصل الاء للقرايه. كي يرجع خلاص ما نحتاجوهاش. دخل هذاك الوقت للسوق، وصلت ل 70 65 بيع.